بسم الله الرحمن الرحيم. هذا الشيخ محمد عبد الوهاب العباسي دامت بركاتهم العاलिया अदामह अल्लाह फ़ियोदहुम। ये हमारे शेख रहे हैं बरसों, हमारे शेख हज़रत मौलाना आशिक़ इलाही अलबरनी रहमहुल्लाह के साथ, और उनका एक वाक़या सुनाएंगे एक ऐसे वक्त में जबकि हम मदीना मुनव्वरा के एक तारीख़ी बाग में हैं और हमारे साथ हज़रत मौलाना आशिक़ इलाही अलबरनी रहमहुल्लाह के पोते शेख अहमद अल हिजाज़ी मौजूद हैं, उनके साथ शेख अब्दुर्रहमान हमारे साथ मौजूद हैं। और एक ख़ूबसूरत बात यह है कि आज रात को हम शेख के घर मदऊफ़ हैं और इंशाअल्लाह शेख के घर हाज़िरी होगी। तो शेख हमारे मौलाना अब्दुल्ला अल्हम्दुलिल्लाह हाफ़िज़ुल कुरान वल क़ाज़ी फ़िल मदीना अल्हम्दुलिल्लाह मअज़ून शरई माशाअल्लाह माशाअल्लाह। अहलन व सहलन बिक शेख, शुक्रन। नाम या सय्यदी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि الذي शर्रफ़ ताबह व शव्वक़ القلوب بسماع أخبارها المستطابة، ولله در القائل تموت كمالات الرجال شواردا إذا لم تقيدها علينا الدفاتر، أي تذهب وتنمحي ذكريات الأكابر إذا لم نكتبها ونقيدها. لا شك فيه. تموت كمالات الرجال شواردا إذا لم تقيدها علينا الدفاتر. صحيح. فمن مشايخنا ومن أهل الكمالات ومن أهل الفضائل الرجل العالم المحدث الفقيه الزاهد المعرض عن الدنيا المقبل على الآخرة، مولانا الشيخ محمد عاشق إلهي البلند شهري الهندي المدني رحمه الله تعالى. رحمه الله كان من مشايخنا، فقد أخذنا عنه كثيرا واستفدنا بصحبته وبمجالسته رحمه الله. فالشيخ كان يعني لطيف المعاشرة، حسن الحديث، لين مع تلاميذه، وقاد الذهن، سريع البديهة رحمه الله. ففي مرة من المرات يعني ذكر لي الشيخ من الواقعات اللي أذكرها، ذكر لي الشيخ قصة من قصصه رحمه الله. فكنا بعد انتهاء الدروس كان الشيخ يلاطفنا ويحادثنا، فقال لي في قصة، قال لي يا شيخ عباسي كان يدرس عندي رجل من تركيا، أخذ عني علم الحديث الشريف، وهذا الرجل التركي كان يدرس في الجامعة الإسلامية في المدينة المنورة في كلية القرآن. وفي يوم من الأيام هذا الرجل التركي قال للدكتور في الكلية: نحن عندنا تفسير القرآن كامل باللغة التركية لكن غير مطبوع، مخطوط في اسطنبول في بلدنا، موجود عندنا، ونحن نتوارثه جيلا إثر جيل. كان جدنا عالم في الخلافة أيام العثمانيين، ونحن ليسوا يعني ذريته أهل علم، فنحتفظ بهذا تبركا. يقول: فقال الدكتور في كلية القرآن لهذا الطالب التركي: هل تستطيع إذا جئت في العام القادم في الإجازة أن تجيب لنا هذا تفسير نحن ننظر نشوف؟ يقول: فقال التلميذ: نعم، أنا أستأذن الورشة. فلما كان العام القابل استأذن هذا الطالب التركي أقاربه وأهل بيتي في أن يأخذ هذا تفسير القرآن إلى المدينة المنورة ليريه للدكتور في كلية القرآن. يقول: فالتلميذ أخذ هذا التفسير وأتى به إلى الدكتور. دكتور في كلية القرآن أخذ هذا التفسير بدوره إلى مطبعة المصحف بالمدينة المنورة وعرضه على العلماء هناك، وهم يطبعون جزاهم الله خير يعني تفاسير القرآن بجميع لغات الدنيا هنا في المدينة المنورة، الله يجزيهم خير الجزاء. فلما رأوا هذا التفسير فوجدوه تفسيرا كاملا شاملا يعني، فصدرت الموافقة بعد أن درسه العلماء أن يكون النسخة التركية لتفسير القرآن، وصدر الأمر من ولاة الأمر هنا حفظه الله بطبعه سبحان الله على نفقة المطبعة. فالشيخ عاشق إلهي قال لي: يا بني، في هذا درس في تعلم الإخلاص في العمل. أي عمل بدأت فيه كان قليلا أو كثيرا، الأساس هو يعني خلاصة الأعمال الإخلاص. سر القبول دائما في الإخلاص، سر الفتوح دائما يكون في الإخلاص، وإن كان أي شيء قليل يكون يعني بإخلاص خير من كثير بلا إخلاص. وذكر لي هذا القصة، قال: انظر هذا الرجل في تركيا، وهذا الرجل كان عسكري في الدولة العثمانية قديم، وكان كل يوم يكتب صفحة من تفسير القرآن إلى أن اكتمل التفسير، وفي زمانه لم يستطع طبعه، إنما حفظه وتوالت السنون والأيام والليالي والقرون، والله يسخر الدولة السعودية المباركة يطبع هذا التفسير. سبحان الله. هذا كله سر إخلاص هذا الذي كتب. فكان يقول: يا بني، أي عمل تقدم عليه
في الدراسة، في التعليم، في البيع، في الشراء، في ذكر الله، لازم يكون تريد به الدار الآخرة. انظر هل هذا العمل كان يقول إذا الذي قدمت ينفعك إذا جلست في القبر؟ إذا كان ينفع هناك فأقدم، إن كان ما ينفع فأعرض. فرحم الله الشيخ عاشق إلهي رحمه، بارك الله، نسأل الله أن يبارك في أولاده وفي ذريته. وقد ترك لنا الشيخ ذخيرة ثمينة وهو كتابه أنوار البيان في تفسير القرآن. وقد سمعت أن هذا كتاب طبع على عدة لغات وله مؤلفات كثيرة. وكان هذا مولانا محمد عاشق إلهي بلندشهري هذا خاتمة علماء ديوبند، وكان من الزهاد. كان ثوبه والله لا يساوي 10 ريال، والله أنا جالسته وأعرف خصوصياته. كان القالون الفرش في بيتي لا يسوى 10 ريال، كله قديم. عاش كما عاش السلف ومات كما مات السلف. عرض عليه الأغنياء، عرض عليه الأثرياء السفر والنزهة والرحلة لتدريس العلوم، لكنه أبى ذلك، وعاش كما عاش أسلافه من علماء ديوبند الصالحين زاهدا ومات زاهدا. وصلى الله على سيدنا محمد رحمه الله ورحم الله والدي ووالدتي الذي علمونا وصلنا للشيخ عاشق. برضو من اللطائف اللي سمعت من الشيخ عاشق إلهي رحمه الله، قال لي مرة: يا شيخ محمد، تعرف أنا لماذا أحبكم يا عباسية؟ قلت: لماذا؟ قال: لأن والدي أخذ من جدكم مولانا عبد الغفور العباسي في دلهي، فلهذا أنا أحبكم. فرحمهم الله جميعا وأسكنهم الجنة. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.